مزمور وفي آخر كل مزمور أمين
هللويا نحن هود البار نادرة مريم ست الأبكار على العشر أوطار لينا هللويا بالأرغد والقيصار والسنوب مع الأوطار الدف مع مزمار أمين هللويا خليها يا ابن ربي اختاري وأحب اسمي وانسي شعبك أمين هللويا وعلى أيضا قل يا جبل الله إلى العالم كل مثال أمين هللويا سماها صهيون وقال منها يكون إلى سر مكنون أمين هللويا سماها بالجملة الملكة المشتمرة بالنور والحلة أمين هللويا الجمع الأمم صفح لثلاث الواهمة تتلو تسبح ونغام أمين هللويا الطوبى للإنسان المعطف بالإحسان البارس والمهان أمين هللويا إن الرب ينجيه من الخيرات يعطي ما يكفيه ويعافيه من الليل يا ربي إليك ناس احفظ البابا تدرس الأمثال بطيار كان معطي الإقبال من الليل يا حقيقية
ترحمنا بالشوق تسبحك أيها الملك المسيح أيها الثالوث القدوس ارحمنا أعطينا سلامتك اشفي أمراضنا أيها الثالوث القدوس ارحمنا قلبي ولساني يسبح للثالوث أيها الثالوث القدوس ارحمنا أنت المتحمل وأنت الراحوم أيها الثالوث القدوس ارحمنا تباركت أنت نسبحك ونباركك أيها الثالوث القدوس ارحمنا أعظم بالحقيقة ديان العدل أيها الثالوث القدوس ارحمنا اسمك مبارك أيها الكلمة الحقيقي أيها الثالوث القدوس ارحمنا قلبي ولساني يسبح للثالوث أيها الثالوث القدوس ارحمنا أيها المسيح بصراحك أيها الثالوث القدوس ارحمنا اسمع للخطى في شدر دهون أيها الثالوث القدوس ارحمنا نفسي وعقلي ارقاهما إلى السماء أيها الثالوث القدوس ارحمنا يا الله إلهنا أعطينا خلاصا أيها الثالوث القدوس ارحمنا قلبي ولساني وسامح لسانه أيها الثالوث القدوس ارحمنا الله الرحوم طويل الآن أيها الثالوث القدوس ارحمنا قدوس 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 يا إن القدوس أيها الثالوث القدوس ارحمنا اهدل الذي صلب عنا وخبر وقم وقال الموت وهانوا سبحوه وزدوا علوا اخلعوا لسان العطي غلبس جديد الفاخر واقتربوا الى عظم الرحمه سبحوه وزدوا علوا يا جنس المسيحي القصوص والشمس اعطوا مجدا للرب لانه مستوجب سبحوه وزدوا علوا هلهم علينا ايها الثلاثه فتيا الذين رفعوا من المسيحي الهنا وانقذهم من علم سبحوه وزدوا علوا أعطينا شر قوة السالو سبحوه وزدوا علوا سهرهم وزعمنا نوريل في وسطنا يمين صغير تكلم بصوت التالين سبحوه وزدوا علوا اجتمعوا سهروا جميعا تكلموا مع القصوص وسبحوا الرب يعملوا سبحوه السماء والأرض بمجد الله إلهنا اليوم يا أيها الملائكة الذي أنشأه
فرحوا به لما
يا رب يا سوع المسيح يا عيني يا خلق وجهك عن خطايا يا ربي يا سوع يا إني يا ذا
أرشانا يا
يسوع المسيح برحمتك لا تنسانا تنسى بيعتنا لا من خيراتك يا رب يسوع المسيح ثبتها بشهاداتك شهاداتك حلوة بحرقك الشاهدة في الدم يا رب يسوع المسيح ارسلني من اسمي نشكر صانع الخيرات نقول للرب يسوع المسيح رب القوة فلنركع نوض خشوع رتب فينا أحكامك وبقولك ثبتنا يا رب يسوع المسيح ارفع شأن بيعتنا ارفع شأن المسيحي البطار المسكونة يا رب يسوع المسيح اشملهم بمعونة وإن كنا فقراء بالمال اسمك ويكفينا يا رب يسوع المسيح وصلاحك يغنينا لأجب لك التسابيح ينبغي لك البركة يا رب يسوع المسيح تنمو كل الخيرات يا رب خلص شعبك وبارك ميراثك ارفع شهدهم باسمك تورثهم ملكوتك ملكوتك يا إلهي ملكوت أبدي وسيادتك يا ملكي سيادة Yeah.
أحوالك وتغلب أحكامك. أحكامك حاد وعادم ورحمك متسع يا رب يسوع المسيح. ارحم ناس المتضع الطبعات أمام مجدك والتكاسع على أقوالك تغرب يسوع المسيح. لا تطرحنا على شمالك على شمالك فوق سنيمة على القوم العشرة. أسألك تقبلني كما قبلت العشر أصرف بصوت العشر وأنا بوجه طاغي. اللهم اغفر للأوزر فإني عندك خاطي. الخطية هي طبيعي وانت طبعا الإحسان ليس عبد بلا خطية ولا سيد بلا غفران. الغفران من عندك والرحمة هي من قبلك يا رب يسوع المسيح. هديني إلى سبلك سبلك بارد عني والعمر فرغ مني. أسألك تقبلني بالتوبة ارزقني ارزقني توبة وغفران ونقاه من كل عيوب يا رب يسوع المسيح. اغفر لي كل ذنوب كل حواسي. ما رحمك يا إلهي هي كثيرة جدا. ما رحمك يا إلهي لا يحصلها عددا. ما رحمك يا إلهي أكثر من نبات الأرض. ما رحمك يا إلهي قد فاق كل عدد. ما رحمك يا إلهي كقطرات الأمطار. ما رحمك يا إلهي أبصر من البحار. ما رحمك يا إلهي كيدي المياه. ما رحمك يا إلهي كالأنهار الجارية. يا رب ارحم نفسي يا ربي خلصني يا رب محو اسمي بصلاتك. اذكرني قدوس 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 رب صباوت الخالق كل نفوس وراضيهم بالقدس. نسألك يا ملكنا دمياز بطربنا وشريط اسقفنا. امين هللويا. Yeah.
الليلة القديسة كل حين. ونحن أيضا وَالنَّارِ
فكواها ما ضرته النار مرأته العينان ملتجبا في النيران في العوسك والأغصان يا مريم في نبت الأمطار والنار هي إيسوس الرب القدوس أعطينا الناموس مكتوبا كبار في أشعياء قرطين عن هذا التأويل فندع المال الملك الجبار حظي الرحمن لخلقي رب الأرباب دمها عاري المنهار عاد عار وقد لأن يسوع لما ولد من تزينت الأبصار أيضا ثانية حيث قال رأيت الكرسي العام عالي المقدار نظرت فوق الأركان وله السلطان على كل الأخطار وهو رب القوات ومن حوله تغمر قلوب ورغبت من عظم وقار يا ابنك يقيم مختلفة وبين وعظار السرافين وكل الأباء الأبرار من جهه المولود الرب المعبود يمدح في كده للعشرة أوتار الوتر الأول قول مبكر بالعذراء تحباب الملك الجبار الوتر الثاني له التهاني يركب الألحان مع ضرب القيصار والثالث أبناء أنت معتمنا وبالنور مشتملة والرب لك اختار والوتر الرابع إصغي سامع قولا شائع في كل الأفكار والشمس حقار حمامه يا قمهار الذهب الأصفر على مكاني أصار والسادس ألفي قولا ما أوفي لكني أروي وأشر ولا إنكار والساد غنى للعذراء مريم الفرح وعظم كل لها بالقطار التاسع أن عنها يظهر حقا منها إله وهو ابنها البكوريا في حفظ ووقار الوتر العاشر الله القادر بس كان الأبرار لم يوجد سرطان مثلك أيتها البيت لأنك فاتك الأسر عن آدم والعار يا سيدة الأكوان يا بحر الإيمان أنا بك حيران غارق في الأوزار عالد عالد هو قدرك تتركي عبدك
بنايه عتقا لنا النار كانك خير من يشفع وللدعاء تسمع ولعل يدفع ضربات المطار قول الغد يا مسكين والبس عمر يقين وقل امن امين فهي تشفع في الحضار والنظم المسكين مدح حق اللحين قالوا يوم الدين سوى سيدة الابكار ابن الداوود كم من كم قارين جاب الشر بورود ابنك في العالم كم من كان موجود في حب كاين كم أمثل كم أخوال ونبوات موصوفي يا بابا مغفور راو حظيال في المشرق مشمول بالنور المتعال قلعة عذراء وبتول في عقب سقط من خضعت له ربوات وألوفي يا تابوت العهد بالذهب المخلي مدحك مثل الشهد وأصناف العسلي وابن إبليس انهد من بعد الحيل وبك اطمأننا من بعد الخوف يا جبل ناصر يسوع سيدنا وديه وزار من إبليس عتقنا من غير زرع بشر حتى خلصنا وتألم سيدنا وامشى ضيوفي يا حق العنبار يا ريح صيب وفاح سيدنا دبار وحملت بافرح والتي وظهر نجمه في ضوء الاصبح وضع في مزود بخرق ملفوف يا خشبا لا يسوس وقبلت البشرى وحملت القدوس ودي هي عذراء ورجعنا الفردوس ابنك دفعة أخرى وبك اطمأننا من بعد الخوف يا زخر الملاوي أصحاب الترتيل نظروك مشتملة لشيموس وتالين كواكب من جملة فوق راسك إكليل من يقدر أن ينطق أو يسمع ويشوفي يا رؤيا ونزور تنبأ حقوق ابنك نور من نور خالق غير مخلوق في الإنجيل مشهور بالقول الموثوق مجدي في أبي ومجد أبي هو فيه يطق الرب ليها يا مدينة وحاجة والرب داخلها مركبة للابن والنور شاملها ابنك هو النور وبالاب متحدي يا سلم مرفوع راه الاب يعقوب من فوق موضوع روح الله المرهوب قال الرب يسوع في العذراء محجوب متحنن عالم رحيما رؤوف يا شريا الارض فيها جمر النار وانت هي ايضا مصباح الانوار بك كل الرضا فازوا من العذراء وبك اطمأننا من بعد الخوف يا سيون انت مسكن حقاني بكري وحملتي من غير انساني حقا وضعتي كوكب نوراني صار العالم فيه نور مكشوفي يا ضياء بهايا جوار مجنون داود عنك انبى في المزمور بفنون إله الآلهة يظهر في صهيون وقد أكمل ما قيل من أجلك بوصوفي يا طوباني يا صرتي أم القدوس أمداحك بعنايا بالنظم مخصوص أظهرك أشعيا وتنبأ مصبح لون روح الله
في الحشاوي البوفي يا ضوء الفردوس يا قوة شمشون راقي ميخاوس وتنبأنا حوم سر سفونيوس وأنظرنا بالو قال الله ينزل كمطر فوق صوفي يا عكازارون من غير ما فر بأورق ورسول فيه ولم تزرع يا هيكل صهيون منك الرب بصرى نزل سيدنا ليزيل الخوفي فسماك الأحبار كرمى مغروسة عميل الأسمار بكذا وعروس من أسل ذاتها خدر بغير فسد للعارس موصوفي يا كرسي علي فوق الرب مقيم رآه دانيا فوق الشروبيم ولما شافوا قال لك كل التعظيم يا عذرا مجدك عالي وموصوفي يا مدام النور وطعم روحاني خلصنا بسرور من بطنك انساني كهواء طال الشرور وكيد الشيطاني واعطانا جسده ودم الموصوفي يا نجمة تضوي وقت الصبحية قدس القديسين سهرة عطرية وانتي هي مصباح دين الارثوذكسية وبجد ما أرنينا من بعد الخوفي يا هيكل طاهر لحلول اللاهوت من قيصر ظاهر اسمه بالناس وهو قادر قاهر واحد من الثالوث تسبح له كل الرواه والألوف في يا وعاء الأسرار من ذهب صافي والمن المختار في وسطه مخفي رجع آدم للدار بعدا كان منفي حواء يا وتروى ليك قد عوفي وسلام إلى العذراء زين الأبكار أم الله القدرة يسوع علم الأسرار وسلام إلى العذراء في سري والإيجار من يمدحها شطرات تشفع في إلوفي